وفتح ابن الباب وجاني قال لي: ماما، عمو الشرطي يريدك بالباب. انا راحت من بالي انه عرفوا انه اني سويت الجريمة او حبيبي سوى الجريمه، وراح هذا كل الموضوع من بالي، وقلت خلي اشوفه هذا الشرطي شي يريد، خاف متوهم او هيك شيء. رحت فتحت الباب، قال لي: انت فلانه بنت فلان؟ قلت له: اي نعم، انا فلانه بنت فلان. واثناء ما قلت له اي نعم، القى القبض علي بطريقة كلش قويه، وحتى ما نزم، وطلعوا ومطوقين البيت بالكامل. طلع حبيبي ورا ما سديت منه التليفون قبل بيوم، طاب عليه الشرطة ولازمته، وقبل معترف علي وقايل لهم كل شيء. وهي حاليا هي والمجرم بسجن المكافحة موجودين، ينتظرون القضاء العادل ياخذ مجراه. لهنا شباب وصلنا نهاية القصة. شباب، هاي القصة حقيقية، راح تصير هاي سلسلة بالقناة، قصص حقيقية للمجرمين. شباب، تنسون الاضافة وال like وفعل زر الجرس، والانستغرام مالتي حيطلع عندكم هنا. اتمنى تطبون تضيفون. في الله.